الله نور السماوات والأرض. طيب الشيخ، إذا حصل جمع التقديم عن مطر، هل يصلي سنتي المغرب والعشاء مثلا أو الظهر والعصر بعد الجمع مع وقت الظهر العصر ما بعد جاء؟ إذا جمع بين الظهر والعصر جمع تقديم أو جمع تأخير فإنه يصلي راتبة، وكان غير مسافر فإنه يصلي راتبة الظهر بعد العصر لأن لها سببا، وفعل ذوات الأسباب في وقت النهي لا بأس به، لأن ذوات الأسباب ليس عنها نهي. كل ما وجد سبب الصلاة